C'est un carnet registre de doléances. السجل الذهبي سيدي. ذهبي حاجة، doléances حاجة. Carnet الله يبارك ولا خلصوه. C'est un registre de doléances وين الناس يجوا باش يشكيو. اللي يشوف هذه يزيد يشكي. ولا يمكن. لا نحي هذه. سيدي ولي عجبهم الحال يعني. وحطوه هنا، ما تحطوش هاو فتحتوا لكم شهر شهرين ثلاثة. عندنا فتحنا صيدلة ليكم انتم. إيه. عندنا سمانه سيدي، اسبوع من اللي فتحنا. هذا ينفعكم على بالي. نعم نعم. ما تخافوش من les doléances تاع ال client اللي ما يقدرش يقولها لك يكتبها. درك تدخل في الانستغرام تلقى كلش عليه. Bien sûr. كاين كلش معناها. كاين تعليقات مليحة.